السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في خير وصحة وسعادة ونعمة ورضا من الله. ايه رأيكم في الطبق الجميل ده؟ عايزة اقول لكم مش هتصدقوني لو اقول لكم ان الطبق ده ما تكلفش حوالي 20 جنيه. طبق كنافة لو اشتريتيه من بره هيكلفك مبلغ جامد جدا. انا عملته معاكي بحوالي 20 جنيه. الاول بقول لكم لو انت جديده على القناه انزلي تحت واشتركي وفعلي جرس الكل يوصلك مني كل جديد. ولو انت مشتركه عندي بالفعل، لو الفيديو عجبك لايك وكومنت حلو منك كده يشجعنا. ونشوف مع بعض طبق الكنافه بتاعنا ده اللي احنا عملناه ازاي. دي كنافه الفور سيزون. انا عملتها بتكاليف قليله جدا جدا. حاجه كده فوق الخيال، طعم وشكل وريحتها تحفه. فنسمي بسم الله الرحمن الرحيم كده ونصلي على رسولنا الكريم. وهنشوف الوصفة بتاعتنا الجميلة دي اتعملت من ايه. هي انتوا شايفين الطبقات اللي احنا عاملينها دي طبقات سهلة جدا هنعملها مع بعض. يلا بقى ندخل على المكونات بتاعتنا. مكوناتنا بسيطة جدا جدا. بسم الله الرحمن الرحيم. هنا معايا كنافة. انا الكنافه لسه جايباها طازه، ف هتاخد معايا وقت وانا بقطع فيها. انتي لو جايبه الكنافه من قبل كده حطيها في التلاجة افضل، بحيث لما تيجي تقطعيها تتفرتك معاكي بسرعه. انا عشان انا لسه شارياها وقلت اعملها دلوقتي فخدت معايا وقت في التقطيع. لكن انتي خليكي شاطره ما تعمليش زيي، وهاتي الكنافه من قبل كده وخليها في الفريزر. نقطع الكنافة لغاية ما تبقى ناعمة جدا، وبعدين هنشوف احنا بنعمل ايه مع بعض واحدة واحدة. في حاجة عايزة اقولك عليها. في بدايل ممكن نحطها كتيرة جدا. زي مثلا انا حاطة سمنة على زيت، انتي ممكن تحطي زيت بس، ممكن تحطي سمنة بس. انا كمان حاطة سمنة بلدي، انتي ممكن تحطي اي نوع سمنة براحتك. بس ما انصحكيش في الكنافة يبقى فيه زبدة، لان الزبدة بتتحرق على النار، لان احنا كده كده بنحمر الكنافة بتاعتنا على النار. فما انصحكيش في الكنافة بالزبدة. دي الملاحظات اللي انا بقولك عليها، وليكي حرية الاختيار. زي ما انت شايفة كده احنا بنفرتك مع بعض الكنافة. هي هتاخد معايا وقت بس معلش، عشان هي لسه الكنافة انا لسه شارياها. اما خلاص نفرتك الكنافه بتاعتنا وتبقى خلاص بقت وصلنا للي احنا عايزينه. هنحط صينيه على النار واحط فيها سمنه على زيت. انا ليه بحط السمنه على زيت؟ لان السمنه لوحدها بتتحرق. حطينا الكنافه اهي زي ما انتم شايفين في السمنه بتاعتنا، وهنشوح فيها بالراحه. عايزه اقولك النار بتبقى درجه حرارتها متوسطه. درجة حرارة النار متوسطة، ما تخليهاش عالية، لأن الكنافة آه، رفيعة جدا فممكن تتحرق منك جزء وجزء يبقى لسه أبيض. هي معلش بتاخد وقت على النار، بس احنا عشان نطلع حاجة كويسة لازم نطول بالنا عليها شوية. ممكن تحطيها في الفرن، تفرديها في صاجة كبيرة وتحطيها في الفرن. بس لو هتفرديها في صاجة وتحطيها في الفرن بلاش تفتحي عليها الشواية، خلي الفرن بس هو اللي شغال عليها عشان يحمرها لك كويس. برضو دي معلومة بحب الفت انتباهك ليها، لان الشواية لو ولعت الشواية مع الفرن الكنافة هتتحرق منك. كده شايفين اللون بدأ يغير حبة بحبة لغاية ما نوصل للون اللي احنا عايزينه، برضو على درجة حرارة متوسطة، ما تعليش النار. شايفين كده الكنافة بقى لونها جميل جدا اهو. زي ما انتم شايفين اللون ده اللي احنا عايزينه، هو ده المطلوب. انا عامله العسل قبل كده معاكم، وهحط لكم اللينك بتاعه في القناه. ده مج عسل او سيرب او قطر، اللي تقولوا عليه. آه، مش هحط كل الكنافه لان انا مش عايزه الكنافه بتاعتي تبقى مسكره قوي. انا هحط لغايه ما الكنافه تبقى معايا عامله زي حبيبات الرمل، مش عايزاها تبقى سكرها تقيل. تمام. كمان في كام صوص كده انا هحطه على الكنافه، انا هقول لكم تعملوهم ازاي، لان هم مش مكلفين جدا وبساط، تعمليها في ثواني معدوده وبتكلفه ما فيش اصلا. دي الكنافه بتاعتنا زي ما انتم شايفين اهو. انا اسقيها بالشربات وبعد كده هنضرب مع بعض الكريم شانتيه. انا قلت لكم ان الكنافه ما بتكلفش 20 جنيه، لان فعلا نص كيلو الكنافه ب6 جنيه. تمام. وربع كيلو الكريم شانتيه طبعا كلكم عارفينه بحوالي 13 جنيه. فيعني والصوصات دي عندك برتقانية، عندك فراولاية، كل اللي موجودة عندك في البيت هتعمليه في ثانية، مش هياخد معاكي وقت ولا مجهود.
يعني تكلفتها حوالي 20 جنيه. هقلب الكنافة بتاعتي وهسيبها لما تبرد. لازم الكنافة نسيبها لما تبرد، يعني تسيب الكنافة لما تبرد عشان ما تشتغلش في الكريم شانتيه وهو يسيح معاكي لو الكنافة سخنة. خلاص هنسقي الكنافة بتاعتنا وهنركنها على جنب لغاية ما تبرد، ونرجع نكمل فيها شغل مع بعض وهقول لكم هنعمل ايه. انا حاطه في الفريزر ازازه فيها ميه متلجه، لازم الميه تبقى فيها آه، تلج او لبن، بس انا بصراحه عشان بقول لكم ان هي اقتصاديه فانا حطيت ميه بدل اللبن. عايزه تحطي لبن حطي، عايزه تحطي ميه زي ما انا حطيت حطي. وهنضرب الكريم شانتيه هنخفقه مع بعض كويس قوي، وبعدين هنكمل الخطوات بتاعتنا. في حاجة عايزة اقولك عليها، انا هحطها في صينية مفتوحة. لو مش عندك صينية مفتوحة ممكن تحطيها في بايركس عادي او اي حاجة عندك. مش ما تتأيديش بحاجة، مش شرط تعملي اللي احنا بنعمله، ما تتأيديش بحاجة، بس المهم تنفذي الفكرة لان الفكرة فعلا جميلة وهتستفيدي بيها كتير يعني. الصوص اللي عندنا انا عصرت برتقانية وحطيت عليها معلقة سكر ونص معلقة نشا. هي خلي بالكم الصوصات دي ما بتاخدش نشا كتير. وكمان كان عندي فراولة في الفريزر، طلعت حوالي 3 حبات فراولة، عملتهم زي البوريه وحطيت برضو عليهم معلقة نشا فاداني الصوص ده. ودي شوكولاتة احنا عملناها مع بعض صوص شوكولاتة قبل كده. وكان عندي حبة كريم كراميل حطيتهم. احنا بنخفق مع بعض الكريم شانتيه زي ما انتم شايفين، والصوصات قدامكم زي ما انتم شايفين اهو. خلي بالك احنا من كله مش هناخد برضو كمية الصوصات دي كلها، هناخد جزء منها. الموضوع مش هياخد حوالي معلقتين، يعني حاجات آه، يعني مش مكلفة والله زي ما بقول لكم. وهنشوف الطبق بتاعنا هيبقى عامل ازاي. عندك موزة حطي، عندك تفاح حطي، اللي عندك حطي انت براحتك. حطي. انا بالنسبة لي الموز بيبقى كويس جدا مع الكراميل، مع صوص الكراميل، فبيبقى حلو قوي. وان شاء الله هعمل معاكم مرة كده الصوصات دي كلها، وهقول لكم ان هي مش مكلفة خالص وبتتعمل بحاجات موجودة عندك في البيت. هنخفق الكريمة بتاعتنا لغاية ما نوصل للقوام اللي احنا عايزينه، وبعدين هنجيب الكنافة بتاعتنا وهنزوقها وهنشوف احنا هنعمل مع بعض ايه. عايزة اقول لكم الطبق قد ايه هو بسيط، قد ايه هو سهل، قد ايه هو طعمه جميل وشكله احلى. فياريت تجربوه. الكريم شانتيه فيه كذا حد كان بيقول لي ان الكريم شانتيه مش بيربط معاه، فبقول انكم انتوا بتستعجلوا عليه في الضرب او ما بتجيبوش نوع كويس. انا بستعمل الكريم شانتيه الخام، بجيبه من عند الحلواني، من عند العطار، اسفه من عند العطار. حاجه كده يعني ما تذكرش. حطينا اول ديسك في الكنافه، وبعدين حطينا الكريمه، وبعدين حطينا الديسك التاني. انا عايزه اقول لكم ان انا بعمل الكنافة دي وانا يعني تعبانة جدا والله، بس قلت اعملها عشان البنات كانوا عايزينها، فقلت اعملها ونشوف مع بعض احنا بنزوقها ازاي. هنا كان في موزاية، فانا حطيت الموزة دي واحط عليها صوص الكراميل. اللي انت عندك تفاح حطي، عندك ما عندكيش حاجة ما تحطيش برضو، مش هنختلف في حاجة. هي اذواق وكل واحد يعمل الحاجة المتاحة ليه. عايزة اقول لكم ركزوا في حبة الصوص اللي هيتحطوا، مش ياما، هم حبة قليلين بس عشان تدي طعم. وكمان بغطي بيها الموز عشان ما يسمرش. زي ما انتم شايفين هنا ده صوص الفراولة، وقلت لكم هو سهل جدا وان شاء الله نعمله مع بعض في حلقات تانية. وكمان البرتقان برضو، الحاجات دي بسيطة جدا بس بتفرق والله في شكل الحاجة. قد ايه الطبق سهل وجميل وبسيط، ولما تشتريه من بره هتلاقيه غالي جدا، فليه نشتري غالي واحنا نقدر نعمل في البيت في ثواني ان احنا نعمل حاجة كويسة وجميلة. نغير في الكنافة، يعني مش شرط ناكلها بالمكسرات او بالكريمة بس، لا في حاجات كتيرة جدا وانواع فاكهة كتيرة جدا نقدر نستغلها في الكنافة. هنا حطيت صوص الشوكولاتة وحطيت صوص البرتقال زي ما انتم شايفين كده. ممكن تحطي صوص مانجا، ممكن تحطي اي حاجة موجودة عندك حطيها، ما تتأيديش بحاجة، بس المهم في الاخر ان شكلها هيطلع زي ما انتم شايفين بالشكل الجميل ده. والطعم والله كان تحفة، والله كانت تستاهل بقكم. ايه رأيكم في الوصفة الجميلة دي؟ مش تستحق لايكات كتير، انا عايزة منكم لايكات كتير عشان ترفع لي الفيديو، وعايزة قناتي تكبر بيكم ومعاكم ان شاء الله. وان شاء الله يا رب تكونوا بتستفادوا مني واكون بفيدكم، ما اكونش ضيفة تقيلة عليكم، ويا رب كده اكون بقدر افيدكم في حاجات وحتى لو بسيطة.
وكمان لو في تعليقات لكم، انا بحب تعليقاتكم، لو اي حد عنده ملحوظة يقولها لي في الكومنتات. يا رب كده تكون الحلقة كانت خفيفة عليكم، واكون كنت ضيفة خفيفة. ان شاء الله نتقابل في فيديو جاي جديد على خير من مطبخي، مطبخ ملك ومريم. واقول لكم بحبكم في الله، وبحبكم في الله. انتوا عيلتي التانية، وان شاء الله عيلتي هتكبر بيكم ومعاكم. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه في حفظ الله.